Coucou Tata. Bonsoir. Donc يعطيك الصحة تاتا. صحة شربتكم الناس الكل. اليوم لايف ريبونس او كيستيون اللي خلتوهم لي في البوكس. كوكو خلود. واللي ما خلطش يحط كيستيون ومعناتها ما لقاش الحاجات اللي حاب يسأل عليهم في لي كيستيون باش نجاوب عليهم اليوم. نيزيتي با تحطوا كيستيون نتاعكم في لي كومونتير نجمو نجاوبوا عليهم زادا. دونك نستناو شويه يتلموا اكثر عباد. Bonsoir. يعطيك الصحة خلود. Je t'aime aussi. كوكو. هيا ميلا خلينا نبداو وانا بدينا نتلمو. ان توكا اللايف هذايا باش نسجلو كالعادة نجمو ترجعو تفرجوا فيه. باهي نبداو كتبت كل شيء لي كيستيون اللي يجوني كل خاطر ابري 24 اور يتفصلوا. الوغ فما شكون قال لي بعد ما نستخرجوا الخريطة من استروتيم كيفاش نعملوا التحليل. باهي انا لهني ابارامون شفت كيفاش انا حطيت استروتيم هو اسهل طريقه تنجم تستخرج بها الخريطه الشخصيه نتاعك. تحط الدات دو نيسانس ليو دو نيسانس اي لور دو نيسانس باش تحلل خريطه شخصيه ولا كارت ناتال. لازم يكون عندك يعيشك هجوره. دونك لازم يكون عندك تكون ملم معناتها بالسيونس هذه اللي هي الاسترولوجي اللي هي حاجه مش سهله. سي علم قائم الذات معناتها لازمك تتعلمه باش تنجم تحلل خريطه شخصيه. والعباد اللي عملوا معايا لي ليفل نتاع تعلم تحليل الخريطه الشخصيه قاعدين يفهموا في الكلام هذا خاطر هي حاجه مش سهله. معناتها حاجة تتطلب دي تكنيك تقراهم تتعلمهم تتطلب برشا براتيك. انا مثلا عندي 5 سنين معناتها ملي نتعلم ومازلت نتعلم باش نجم نحلل خريطة شخصية خاطرها مش سهلة. دونك لازم حاجات تتعلمهم دي تكنيك تنجم تبدا تقرا كان انت انتريسي تبدا تقرا على الموضوع. اما باش توصل تحلل تعمل تحليل معناتها نتاع خريطة لازم تتعلمها معناتها كيما اي سيونس كيما تتعلم لغه كيما تتعلم سيونس معينه. معناتها ماهيش حاجه فاسيل ودوني لازمها صبر ولازمها زاده غرام تحب معناتها تتعلم وتعطي من وقتك باش تتعلم. كان شفتوا انا جي انونسي زاده لينا باش نعاود معناتها الدوره نتاع تعلم اساسيات الاسترولوجي بعد رمضان ان شاء الله. دونك اللي يحب يشارك معناتها معناتها الاشتراك حليته ديجا البارح. اللي يحب يشارك باش يتعلم اساسيات تحليل الخريطه الشخصيه حسب علم الاسترولوجي
اللي هو وجاني سؤال عليه ديجا، تو بعد تو نجاوب على التفاصيل متاع الدورة. مي حبيت نوصل اللي هي حاجة ماهيش ايفيدونت، مش معناتها سي سيغ راكم فما منكم اللي يحاول يخرج خريطة شخصية ويشوفها، سي با كيلكو شوز دو فاسيل افير. معناتها فما كيما اي سيونس ولا لغة تتعلمها لازم تتعلم لي تكنيك و سورتو يفو بوكو دابليكاسيون. معناتها حتى العباد اللي يقراو عندي تعلم الاساسيات نتاع تحليل الخرائط الشخصيه، ديما فما دي زيكزارسيس براتيك، حتى في اخر كل ليفل نعطي دي زيكزارسيس ومن بعد نصلحوهم، وهما يبداو يحاولوا حتى على خرائط نتاع عباد قرابلهم نتاع عباد يعرفوهم انسي دو سويت. دونك ديما البراتيك كيما اي لغه باش تتعلمها لازمك تو براتيك باش تنجم تستفيد منها ولا تنجم تستعملها. باهي هذا بالنسبه للسؤال الاول. السؤال الثاني كيفاش نجم نعرف كان فما دي شاكرا ديزيكيليبري من الخريطة. دكتور أمين m'a envoyé. D'accord, femme docteur Amine Saïd a envoyé une demande. Bonsoir. Comme on parle des questions. Bonsoir. Bonsoir, bonsoir. رحاب أنا جيت حبيت نقول لكم كوكو. قلت رحاب ريم، كنت مع رحاب نعمل في لايف. كنت في لايف كملت اللايف نتاعي مع رحاب. سي بون قعدت مبرشي مع رحاب في مخي. دونك حبيت نجي نقول لك كوكو باش نخليك تكمل تجاوب على الأسئلة، خاطر الأسئلة اللي قاعد تجاوب عليها أنت توا حتى من جماعة اللي وقت اللي عملنا اللايف قاعدين يطرحوا ياسر أسئلة. دونك حبيتهم ديجا يجيو يراو اللي أنت عاملة لايف قاعدة تجاوب على أسئلة concernant l'astrologie. هذا سي دون ان بروميير طون. دون ان دوزيام طون حبيت نقول اللي مع رحاب وفات عملت لي لاكارت استرولوجيك. ريم شفيني على رحاب، ديزولي كنت في لايف مع رحاب تو. دونك ريم عملت لي اسمها لاكارت استرولوجيك. شنو اسمها ريم هذيك؟ كارت ناتال. لاكارت ناتال. Donc en fait, Rim a mis la carte natale et c'est ce que Rim elle présente ses prestations, تعمل du coaching dans ce sens-là. Et en fait, قعدنا ساعة أول حاجة ce qui m'a interpellé اللي بالحق ريم معناتها بيان كو معناتها قالت لي وقفت في الليفل الأول في الكارت نتاعي، مي قعدنا بريسك ساعة وربع وحنا قاعدة تحكي لي معناتها c'est vraiment très approfondi comme travail. Et réellement j'ai réalisé à quel point كلامها صحيح. ما قالت لي حاجات فهمت انا avec toutes les études اللي انا عملتهم على روحي على شخصيتي على نفسيتي في الكوتشينغ اللي عملته لي ريم، زدت فهمت حاجات اخرين على نفسي. معناتها سيتي اكسيلون معناتها كوم ايتود سيتي تيلمون ابروفوندي. معناتها سي فريمون علم معناتها تعطيك فريمون صح ريم قداش سيتي ابروفوندي، قداش زدت فهمتني حاجات على روحي. ساعة وربع تعداو هكا ومشت نقولوا ومشى تقول شو نقولوا هي وامية انا مشات عيني وامية فوالا. دونك وتفهمت وقتها تيلمون انا جي ايمي لو كوتشينغ مع ريم. عملت لي الكارت ناتال نتاعي وفهمت حاجات على حياتي معناتها على شخصيتي بازيك، خاطر انا شخصيتي طورتها اونتر طون. مي لا باز اللي لا فما حاجات كي سون معناتها لا باز نتاع شخصيتي فهمت ياسر حاجات على روحي. شبيني انا بارزومبل وانا صغير كنت هكا، شبيني فما عندي علاقتي باشخاص معينين شبيهم هكا. اوكي دونك وقررت انا وريم اللي هي باش نعملوا ان كود برومو معناتها اسمه دكتور امين سعيد لكل شخص. اي شخص تو يسمع فينا اليوم ومهتم انه هو يمشي يعمل انه كارت ناتال مع ريم، كي يقول لها انا دو لا بارت دو دكتور امين سعيد عنده اون ريدكسيون دو 20% على الكارت نتاع نتاعو. اي كروي موا سا حاجه تزيد تعطيكم معلومات وتزيد تفهموا روحكم اكثر. سي انورم سي تيلمون ابروفوندي سي تيلمون بيان اتوديي وتفسر لكم ريم ان فيت معناتها بالديتاي اللي يحب يسال. انا سالتها ياسر elle m'a expliqué énormément de choses. دونك انت توا ريم باش تكمل تجاوب على الاسئله نتاعهم. انا جو في بارتي خاطرني كاو ساتوري انا كيف نخدم وكنت في لايف. اما حاب جي فولو انونسي سا وتوا اون فا انونسي دو نوفو الحاجه هذه معناتها بلو تار. اون فا انونسي بلو تار خاطر ريم هي بور لو مومون ممكن عندها لاجوندا نتاعها الفا جيري تقول لكم هي كونتاكتي لا وهي تقول لكم. مي فريمون ليتود دون كارت ناتال
نتاع النيسونس نتاعكم حاجه كي اكسترا اوردينير، تعرفوا روحكم خير، تفهموا حكايات في طبيعتكم دو باز، حتى كان حاجات انتم خدمتوا عليها وتجاوزتوها، مي سي تري امبورطون، سي باسيونون باش تعرفوا علاش انتم تولدتوا بك الفيبر، بك الطبيعه، بك الكاركتير هذاك، بك التخي هذاك، باش تعرفوا علاش علاقتكم باشخاص معينين شبيه هكاك. سي اكستريمون انتريسون. دونك نيزيتي سورتو با، نخليكم انا تكملوا اللايف نتاعكم. Passez une bonne soirée, Rim, et à très bientôt, Inch'Allah. Merci beaucoup. Aïcha, Merci. bye bye. Bonne soirée. Bonne soirée. Aïcha. نرجع les questions, mais توا déjà شفت une autre question, c'est quoi exactement une carte natale? كيما كان يقول docteur Amine, c'est en fait une carte natale, c'est comme si on va prendre une photo, une projection 3D لحالة السماء وقت اللي انت تولدت في البلاصة اللي انت تولدت فيها. اوكي، دوك الحالة الطاقية اللي انت تولدت فيها، الحالة الطاقية اللي تولدت فيها تكون كومون ديريج، تكون لك نوعية الطاقة متاعك. اي دوكو شو معناتها نوعية الروح، خاطر الروح هي طاقة. دونك نوعية الطاقة متاعك اللي انت تولدت بها، واللي هي لو بوين دو ديبار اللي جيت بيه للدنيا هذه. دونك سي ان بوين دو ديبار، النسخة الأولية متاعك. انت شكونك معناتها كي جيت للدنيا هذه، انت شكون، شنو ما الرغبات نتاعك، شنو ما لي تندنسيز نتاعك، لي توندونس، الميولات، شنو هو نقاط القوة نتاعك، شنو هو الحاجات كو تو ميتريز، شنو هو الحاجات اللي عندك فيهم ضعف طاقي معين واللي لازمك تخدم عليهم، خاطر انت جيت للدنيا هذه باش تتطور، ما جيتش بنسخة انتاكت ما فيها حتى غلطة معناتها، سينو فاش قام نعيشوا فيها الحياة. دونك النسخة الأولية لو بوين دو ديبار اللي نحن يذيع علينا وقت اللي ندخلوا فك البرمجة، ندخلوا في التأثر معناتها بالانفيرونمون تاعنا، بالعائلة، بعلاقاتنا اللي نعيشوها، بالمواقف اللي تشالنج اللي يتعداو بينا. دونك الفايدة من انك تعرف النسخة الأولية متاعك انك ترجع تبني على الساس الصحيح، ترجع تبني على لو بوين دو ديبار اللي سانسي تبدا منه. ولهنا التنظيف والا التخلص من البرمجه يصير بطريقه افيكاس. علاش؟ خاطر تمشي للبوين بالضبط معناتها ترجع كما قلت لكم البوين دو ديبار. دونك هذه هي الخريطه الشخصيه، وتحليل الخريطه الشخصيه يكون بالاعتماد على علم الاسترولوجي اللي هو علم قائم الذات، ما عنده حتى علاقه لا بالابراج لا بالحكايات الفارغه اللي نسمعوهم في لي ميديا وفي لي جورنال. دونك سي تو افي ديفيرون. Voilà. Pourquoi est-ce important d'avoir ce point de départ? L'important, c'est que vous savez tous que نحنا كي نتعداو بمراحل معينة في حياتنا ناخذوا دي زوتي ماهمش نتاعنا، والا ناخذوا نتبناو افكار مش بالضروره افكارنا، ونتخيلوا اللي نحنا هذاكم هما نحنا، وهذاكم هما نقاط القوه نتاعنا، ولا هذاكم هما نقاط الضعف نتاعنا. اور سي با فري. اور هي كلها تتمثل في برمجه. النقطه كي تعرف نقطه البدايه نتاعك، دونك كاينك تحطيت قدام المرايه الصحيحه، وكاينك اكتشفت روح كيما يقولوا برشا يحكيوا في الطاقه، يقولوا لونفون انتيريور ولا لونفون اللي فيك، هو هذاك النسخه الاصليه نتاعك. دونك كي تتعرف انت على النسخه هذيك، لو ديبار يكون اسرع، التطور في الوعي يكون بلوز افيكاس، ماشي في السنس الصحيح. دونك تاخذ الشمال صحيح، وتخدم على لي بوين فيبل اللي بالحق سونسي تخدم عليهم، وتستغل لي بوين فور اللي بالحق سونسي تستغلهم باش تقدم دون لو بون سونس. La carte natale تنجم تأثر على notre comportement avec soi et avec les autres. Non, la carte natale c'est كيما قلت لكم c'est une projection 3D، c'est حاجة معناتها حاجة ما تتبدلش، جوست تصويرة خديناها. من الإنسان الإرادة نتاعو هي الكل، الإرادة نتاعك هي اللي باش تخليك تكون النسخة اللي خير ما كان النسخة اللي أنا باش نشوفها في الكارت ناتال نتاعك. أوكي، دونك تأثر، مش هي اللي تأثر، من الطاقة اللي نحن تولدنا فيها، الميولات نتاعنا، طاقتنا نحن الانيشال
تخلي عنا نوع من أنواع العلاقات. تخلي عندك مثلا الأم اللي هي أمك توا، نوعية العلاقة اللي مع أمك اللي أنت عندك مع تماما، نوعية البو اللي في حياتك، نوعية الأخوات كان عندك أخوات، نوعية العلاقات اللي سنسي تعيشهم، نوعية les décisions اللي تاخذهم en se basant sur انتي شنو هو ميولاتك، وانتي شنو هو الرغبات نتاعك، وانتي تفكيرك فما سانس يمشي كيفاش طريقة تفكيرك. ça dépend زاده من beaucoup de paramètres. تنجم تعرف الشخص هذاك، فما عباد تنجم تشوفهم في الحياة متفائلين أكثر من عباد يخموا positivement plus que d'autres حتى à l'état initial، حتى بعيدة على البرمجة. donc تنجم تفهم الحاجة هذه. Et surtout, il faut savoir que les points faibles, quand on les détecte في الكارت ناتال، مش معناتها انت باش تكمل تعيش بهم حياتك الكل باش تقعد غادي. non، انت سensé باش تخدم عليهم. انا نعيط لهم ce sont des points forts masqués. juste ils sont masqués. juste انت توعى بهم تخدم عليهم et تتعدل يوليو معناتها ils font partie من les points forts نتاعك. alors bonsoir, où on peut chercher cette carte? Alors, une carte natale, il y en a beaucoup de logiciels, les transferts, les données MTAC, date de naissance, lieu de naissance et heure de naissance. Oui, la carte natale, mais c'est pas ça l'important. J'ai juste qui est la carte natale, mais comment je peux l'analyser? Je disais que l'analyse تتعلمها c'est des techniques معناتها تقراهم وتتعلمهم كيما أي سيانس باش تقراها وتتدرب عليها وتتعلمها. ماهيش حاجة سهلة. كان فما عباد عملوا معايا قراو معايا لي ليفل أسترولوجي باللي يحطوا des témoignages concernant les techniques à apprendre pour commencer à analyser une carte natale. خاطر بالحق فما beaucoup de données، برشا حاجات ما تتعلم، beaucoup de détails باش تنجم تولي كي تشوف خريطة شخصية نتاعك ولا نتاع غيرك تنجم تفهم منها حاجات. c'est pas évident. وكيما اللغات زاد اللي نتعلموهم ça demande beaucoup de pratique. معناتها لازم تجرب و tu pratiques les techniques اللي أنا نقريهم في لي ليفل باش تنجم بشوية بشوية تتعود بها كلغة وتولي تستعملها. بالنسبة لي أنا l'astrologie كيما astrologie، astre c'est النجوم، لوجي c'est la logique. هي شنو الدور متاعها؟ هي elle traduit اللغة الطاقية اللي نتعاملوا فيها بيننا وبين l'univers بطريقة لوجيك اللي نحنا نجموا نفهموها ونجموا نستوعبوها. خاطر العلاقة متاعنا بيننا وبين الكون، العلاقة الطاقية كنا تعرفوا معناتها على سمعتوا على الطاقة والتبادل الطاقي والذبذبات متاع الشخص et ainsi de suite. العلاقة هذه ما فيها حتى شيء لوجيك، ماهيش قائمة على لوجيك اللي نجموا نحنا نستوعبوه. l'astrologie comme science جات باش تترجم العلاقة هذه d'une façon le plus logique possible, d'une façon la plus logique possible, avec des paramètres et des calculs et tout ça, باش تنجم تفهم نوعيتك انت، نوعية الطاقة اللي جيت بها وكيفاش l'univers يغزر لك، كيفاش يتعامل معاك كشخص. Est-ce que vous faites des formations d'astrologie? Oui, je fais des formations d'astrologie. Inch'Allah, level 1, نبداو بعد رمضان. Ça demande de la concentration. Donc j'ai préféré نبداوها بعد رمضان. J'ai fait l'annonce sur mon compte. اللي يحب معناتها qui est intéressé me contacte. Voilà. كيفاش نجم نعرف s'il y a un déséquilibre في les chakras et les cartes? جاتني نفس الكيستيون اللي كنت نجاوب عليه، جاني زاده في les box. En fait, puisque أنا نجم نشوف الكارت ناتال الرغبات نتاعك، لي بوين فابل، لي بوين فور، نوعية العلاقات اللي في حياتك، نوعية العباد اللي تجلبهم لحياتك ainsi de suite. كيف فما tout un secteur في l'astrologie اللي هو le secteur médical، مش معناتها واحد يداوي بالاسترولوجي، c'est pas du tout ça, mais tu détectes à peu près les parties نتاع الجسم اللي فيهم نوع من الضعف الطاقي ولا فيهم un problème. mais le problème هذيك c'est le résultat, c'est pas la cause. mais la cause surtout تبدا نفسية ولا طاقية bien sûr، ولا
des tendances اللي يهزوك في السنس هذاك باش نعطي ان اكزامبل باش نبداش نحكي هكاك في الهواء. باغ اكزامبل فما تلقى عباد تشوف من الكارت ناتال بالنسبه لي هما الكوتيديان معناتها الكوتيديان بالنسبه لماكلتهم ولا بالنسبه للروتين نتاعهم ما عندوش من امبورطونس مهمه بالنسبه لي هو شنو ياكل ولا شنو يعمل سبور ما يعملش ولا المود دو في نتاعو ماهوش حاجه كي تري بريزونت في حياته نجمو نشوفوها في الكارت ناتال. Du coup, tu peux voir que en se basant على المعلومه هذه وغيرها d'autres paramètres نجم تشوف اللي الشخص هذا il va prendre des décisions dans le sens où ماهوش يستحفظ على صحته à long terme par exemple. Donc juste tu le vois qui pédale dans ce sens بركة معناتها مش معناتها انت باش تعلم بيه باش يعمل mais juste les paramètres يتجمعوا pour te dire que chaque céda il va prendre des décisions dans un sens ou dans un autre. كيما الميتيو par exemple qui يقول لك غدوة مطر ولا غدوة سخونة الدنيا ولا ainsi de suite مش معناتها علموا بالغيب هما juste une lecture de certains paramètres اللي تعطيهم à 99% نتيجة معينة. ok. Et du coup وقتها تنجم تفهم il y aura un déséquilibre quelque part. كيما par exemple un autre exemple إنسان تشوف عنده مشكلة متاع التواصل عنده مثلا مارس في شابيتر 3 في هنا العباد اللي قراو عندي يفهموني تكنيكمون مي شنو معناتها عنده اندفاع في الكلام ما يخممش برشا قبل ما يتكلم ainsi de suite. donc tu sais très bien que الشخص هذا باش يتعرض دي كونفرونطاسيون في حياته مع العباد اللي باش يحكي معاهم خاطر مش الناس الكل باش تقبل الجرأة هذيك في التفاعل في التعامل ولا في الكلام. et du coup au bout du chemin باش يولي يرجع على روحه الطاقة هذيك نتاع الاندفاع في الكلام باش ترجع ليه هو ما عادش باش ينجم يعبر كيما هو يحب يعبر كيما هو l'état initial يحب يعبر. ok. et du coup l'aîné on peut détecter qu'il y aura probablement un problème à long terme في chakra de la gorge c'est ça throat chakra في le chakra de la gorge. donc on peut détecter par exemple qu'il y aura un problème de ce genre. ou un autre exemple si on a par exemple la Saturne maison 2 je معناتها فما معناتها إنسان عنده مشكلة متاع استحقاق مادي ديما خوف متواصل انه مثلا يولي غدوه مثلا يصبح ما عندوش فلوس والا الفلوس اللي جملهم يمشيو ديما فما لانسيكوريتي اللي يحسها concernant tout ce qui est matériel معناتها في حياته concernant la dimension matérielle اللي يعيش فيها ديما يحس روحه en insécurité. لهنا on peut détecter aussi qu'il y aura probablement un problème au niveau de la root chakra معناتها le chakra racine ainsi de suite. donc ديما فما مجموعة نتاع des paramètres اللي يخليوك تفهم اللي في الشاكرا هذيك probablement il y aura un problème. ولا تشوف العلاقة مثلا مع البو فيها un problème معين ولا تشوف العلاقة مع الأخوات فيها un problème معين على شنو ينجم يأثر. أنا عطيت juste quelques indices mais باش تتأكد منها المعلومة il faut voir d'autres indices aussi باش نجم تقول بالحق normalement il y a un problème في الشاكرا هذه. donc j'espère que j'ai pu répondre. alors فما سؤال جيني شنو معناتها الكارما هل هي العقاب؟ alors نجاوب جوست على السؤال هذا ونرجع اللي جاني من سؤال من عند ابتسام. ديما فما مفهوم نسمع العباد تحكي على الكارما كأنها هي العقاب معناتها كي تقول كلمة كارما on dirait égal punition ولا or c'est pas ça karma en fait. الكارما هي كي ناخذوها ككلمة وحدة حطوا juste هكا synonyme c'est action égal action mais كمعنى كامل هو قانون الكارما سي قانون الكوز ايفي معناتها انت عملت تافي دي شوا والا خديت دي ديسيجن فما 3 تيب يا اما حسيت بحاجه يا اما فكرت بحاجه يا اما خديت اكسيون معينه. دون لي 3 كا الشعور هذاك ولا التفكير هذاك والا الاكسيون هذيك اللي عملتها عندها كونسيكونس عندها نتيجه. هذيك اش معناتها كارما بوزيتيف او نيجاتيف.
que ce soit الشعور اللي حسيته بوزيتيف عنده نتيجة عنده صدى كأنك في بيت فارغة وترمي أي أوبجي ولا تعمل أي صوت باش يكون عنده صدى معين هكاك نحنا في اليونيفير نعيشوا قش علينا في بيت كبيرة فارغة وأي حاجة نخمو فيها أي حاجة نحسوا بها أي حاجة نقولوها ولا نتصرفوها عندها صدى عندها كونسيكونس معينة ترجع لك انرجيتيكمون اوكي دونك هذاك اش معناتها بريفمون كارما مي انا راني عملت لايف على الكارما دارما زوز وفسرت المفاهيم نتاعهم بالكدا حكيت فيهم بالكدا تنجموا ترجعوا تشوفوا اللايف سينو نجموا نعاودوا نحكيو فيه مرة أخرى avec plus de détails. باهي نرجع للكيستيون اللي جاتني. je souffre de ce problème ديما نقول حاجات ومن بعد تصير مشاكل مع كاب. En plus, on dit un comportement impulsif, est-ce que ça peut être traité? Bien sûr, une femme a شيء qui peut pas être traité. Le fait إنك واعية ساعة بالموضوع or astrologie or أي واحد ينجم يجي يقولهولك أنت وحدك فاهمة روحك وعارفة لو بروبليم اللي هو الوعي بالشيء ديجا هذيك لا بروميير إيتاب. أول إيتاب إنك توعي اللي فما بروبليم. ثاني إيتاب tu t'observes observe toi معناتها شوف روحك وقتاش معناتها وقتاش يا سو بروبليم. وثالث إيتاب ما فماش اون باكيت ماجيك فما تعديل سلوك تعدل السلوك نتاعك. il y en a plusieurs types de traitement pour للتعديل السلوك ولكن ما تخيلهاش اللي هي حاجة هكاك نعطيك مثلا حربوشة تشربها كهو تتبدل لا فما خدمة على الذات. نرجع لكيستيون اللي بدينا فيها. شنو الأحداث الفلكية المهمة الفترة هذه؟ الأحداث المهمة الفترة هذه ساعة أول حاجة كاللي تسمعهم يبداو يحكيو لكم فما توقعات نتاع غدوة باش يصير وإلا الجمعة اللي فاتت الجمعة الجاية ainsi de suite c'est du blablabla c'est du rien du tout en fait. صحيح فما الكواكب والإنرجي ديما فيها دي ريسيت معناتها فيها تجدد ديما فما سي ان سيكل معناتها ديما فما حاجات جديدة أحداث جديدة تتبدل مي سي تري معناتها مش كاللي بروسك ديما فما اون بروغريسيون في الأحداث. ديجا عندنا الأحداث الأقصر اللي هما نيو مون والفول مون معناتها النيو مون في أول الشهر الفول مون في نص الشهر ينسي دو سويت. هذاكم الأحداث اللي نقولوا نحنا الشهرية اللي ديما كل شهر معناتها فيها إنرجي معينة واللي كل مرة توجه الشخص إنه يركز على حاجة معينة في حياته ينظف حاجة معينة في حياته يديتكت حاجة معينة لازمها خدمة في حياته. دونك ديما ربي سبحانه يحطك قدام في سيكل معين يخليك كل مرة عندك فرصة إنك تفيق كل مرة عندك فرصة إنك تحسن كل مرة عندك فرصة إنك تتدرج في النسخ الوعي متاعك. هذيك أصغر سيكل. أبار لا لون اللي تعمل قلنا النوفيل لون والبلان لون فما لي سيكل متاع لي بلانيت الأخرين اللي هما أكبر واللي هما أبطأ دونك بلو لون دونك لي سيكل أطول معناتها ياخذوا أكثر وقت. فما اللي السيكل متاعو كل عام يتبدل فما كل عامين ونص فما اللي أقصر بالأشهر معناتها ainsi de suite. بالنسبة للأحداث توا اللي قاعدة تصير زوز حاجات مهمين قاعدين يصيروا توا معناتها بين الشهر بين لو 23 باغ اكزومبل افريل اللي هو الهبوط نتاع المريخ ولا انتقال المريخ الكونسير شو معناتها هبوط معناتها اون ديري لا بلانيت باش تدخل الدار ما تحبهاش البلاصه انرجيتيك ما تحبهاش انرجيتيكمون بارلون معناتها اني با اليز ما يعطيش الكوكب هذاك ما يعطيش الطاقه اللي سونسي يعطيها. دونك تحس فما ان بروبليم ان ديزيكيليبر انرجيتيك فيما يخص هو شنو يحكمكم الطاقه على الارض. اوكي وماهيش حاجة نيجاتيف عمرها ما تكون حاجة نيجاتيف. ديما أي حاجة ولو صعوبة معينة نتعداو بها إنرجيتيكمون راهي بور نو بوسي باش تفيق بحاجة ولا باش تحسن حاجة يانسي دو سويت. دونك أول حدث هو هبوط المريخ مارس واللي هو يحكم تو سكي شجاعة اندفاع كيما نقولوا
هو يعطي l'énergie نتاع الvolonté ainsi de suite كي يهبط في بلاصة معينة énergétiquement parlant يأثر تتأثر الطاقة en général كي مش نحكيو généralement mais كل واحد يتأثر حسب الخريطة الشخصية نتاعو ماناش كلنا كيف ماناش كلنا باش نتأثروا بنفس الطريقة من نحكي كان نحكيو généralement التأثر باش يصير كأنه تحسوا فما des sentiments qui sont en surface et en même temps ما تنجمش تعبر عليهم ولا ما تنجمش تخرجهم لبرا donc كأنك tu dois gérer les sentiments اللي تحس فيهم تحس نوع من التنسيون لداخل كيما دي سنتيمون هكا اكثر من العاده اللي لازمك تتعامل معاهم الفتره هذه دونك تحس روحك لازمك تتعامل معاهم وكل واحد سا ديبون الهبوط نتاع المريخ فانا بلاصه في الكارت ناتال نتاعو مثلا كاين شخص الهبوط نتاع المريخ نتاعو صار في الدومين مثلا نتاع الميزون دو اللي هو الاستحقاق المادي والفلوس انسي دو سويت باش يحس كل فرستراسيون بارابور للفلوس باش يحس المعتقدات القديمه نتاع الفلوس اللي مثلا باش يطيروا ولا ما عنديش فلوس ولا فما خوف من الحكايه هذيك كالمخاوف هذيك الكل باش يحس روحه يواجه فيها et c'est pour la bonne cause معناتها يواجهها باش ينظفها باش ينحيها مش باش يقاومها bien sûr mais باش يعوضها بمعتقدات جديدة donc par exemple هذا هبوط المريخ بالنسبة للعبد يصيروا في الدومين هذا نتاع الفلوس في الخدمة كيف donc فما يحس une frustration par rapport للخدمة دي سنتيمون مثلا يحس روحه مش مرتاح في خدمته لهنا سورتو باش الفيزيون نتاعو تتوجه وتتوسع الحاجات ما خير خاطر هو يستحق ما خير يحس روحه يستحق ما خير دونك كل واحد شنو الدومين اللي ينجم ياثر عليه الهبوط نتاع المريخ الحدث الثاني اللي هو إلي تري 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 بوزيتيف اللي انا فرحانه بيه على الاخر اللي هو لو 14 ماي ان شاء الله بقدرة ربي جوبيتر يبقى باسي ولا المشتري باش يتعدى للدار الدار اللي يحبها هو توا كان الفتره اللي فاتت في دار نتاع كيما نقول انت مشيت لدار عبد ما تحبوش برشا وما تحبش دارو برشا وماكش مرتاح وما تنجمش تتحرك من البيت اللي انت فيها تحس هكا بالحرج وماكش مرتاح حتى طلف تحس روحك ملالاز هو هكاك إليتي جوبيتر ولا المشتري سي اون بلانيت العباد اللي جديد عليها تو تستانسوا بيا دونك كان في طاقة يحس روحه مش مرتاح دونك ما يعطيش الانرجي كالعادة اوكي توا باش يتعدى لدارو كأنه واحد روح لدارو دونك فرحان باش يلقى بيته باش يلقى البلاصة اللي هو مستانس بها دونك باش يعطي 200 ميو même si باش يقعد فترة مش طويلة برشا ما بين لو 14 ماي حتى لو 28 جويي بعد باش يعاود يرجع malheureusement شوية لك الدار الأخرى c'est pour apprendre d'autres leçons avec d'autres challenges ديما فما positivité وفما cause لكل حاجة يعملها ربي سبحانه دونك الفترة هذه شنو البوزيتيف فيها باش تحسوا فما كيما هكا واحد جاتو نسمة هكا خفيفة فريدة يتنعوش هكا شوية فهمت كل واحد زاده سا ديبون البلاصة اللي باش يصير فيها الانتقال كان فيما يخص مثلا العلاقات باش يحس علاقاته هكا ماشيين دون ان سونس باش يحس روح فما راحة في العلاقات نتاعو باش يحس فما كيما نقولوا دعم من العباد اللي معاه كل واحد كيفاش يحس حسب الخريطة الشخصية نتاعو حسب الانتقال فين باش يصير بالضبط دونك صح شفتك ميرسي امل شنو هو موضوع لايف سي نجاوب على كيستيون اللي جاوني اللي حطيتهم في البوكس دونك سي حاجه سي ان افون غو ان فيت اللي توا باش نحسوه نحنا من 14 ماي حتى لو 20 جويي سي ان افون غو لل 2022 جوست هكا لمحه صغيره على 2022 الطاقه نتاعها معناتها جينيرال اللي باش تحسوا فيها كيما قلت لكم بوفي دير جديد معناتها كل واحد شنو كيفاش باش يحسوا دون كل دومين اعطينا ديكزامبل الكارت نتاعك على الكارت نتاعي انا باين نعطيك اكزامبل على الكارت نتاعي باهي باغ اكزامبل شنو الاكزامبل نجم نعطيه لكم
Par exemple, Ena Jupiter, les comptes narkifi, le carte natale terre, il est dans la maison 12. Je m'en ai 12. 12, c'est la spiritualité, c'est le healing, الإرشاد النصح التعاون العباد تحاول تلقى des solutions quelques problèmes surtout للآخر العباد الآخرين. Donc يبدأ واحد عنده جوبيتر في الميزون 12 عنده cette fonction عنده ce rôle à jouer في الحياة. دونك من الحاجات اللي خلتني انا ناخذ القرار باش نعمل اللي قاعده نعمل فيه توا et que je le fais avec grand plaisir c'est وقت اللي فهمت le point هذا والبارامتر هذا في الخريطه نتاعي. حاجه اخرى عندي زاده ميركور في الميزون 1 مش معناتها هذا سي نعرف تو تقول نحكي بالشنوه مي ميركور هو مسؤول على التواصل على الحديث على الكلام على التفسير على الخطابه انسي دو سويت كي يبدا في الميزون 1 يعني فيك انت دونك الانسان يبدا عنده سو دون لا ينجم يحكي ينجم يفسر وينجم يتكلم ميم سي انا بالبرمجه اللي تعديت بها كيما برشا اللي هنا ils ont évoqué le fait انه كي يتكلم ما يتسمعش ainsi de suite جاتني فتره ما عادش نتكلم ما عادش نعبر معناتها كيما انا نحب وجي باسي بار دي بروبليم معناتها ثروت شاكرا ainsi de suite ومن بعد كي اكتشفت في روحي الحاجه هذه اللي هي ça fait partie de moi دونك خدمت على الموضوع وخدمت على ثروت شاكرا وانسي دونك جي باسي بار مرحله نتاع تنظيف نتاع البرمجه هذيك الكل حتى لين وصلت توا قدامكم ونحكي وماخذ راحتي. Donc c'est un petit exemple. Please, how much is your birth chart service? بلي اللي يحبوا pour l'analyse les analyses de cartes والا اللي يحبوا يقيدوا في les formations تاع تعلم اساسيات الاسترولوجي ولا تعلم اساسيات تحليل الخريطه الشخصيه حسب علم الاسترولوجي me contacter en privé. Donc il faut voir un spécialiste باش نعرف اني شكرا اني فيهم déséquilibre. Je suis spécialiste les chakras. Ben, je tombe les questions. الأخرين محبش نفلت حتى شكون نمشي باش نقرا كارت الدار بتاعي. أنا je propose ce service là تاع قراءة الخرائط الشخصية. J'ai un problème, c'est que je répète dans ma tête tout ce qui se passe pendant ma journée. C'est un lien avec تركيبتك انت طريقة التفكير متاعك فهمت اي ساعة lien avec l'énergie نتاعك طريقة التفكير متاعك. كي وليت نشوفك ديما في لي لايف وبديت نتغرم بالاسترولوجي فيها اكسبليكاسيون انرجيتيك. سي سور ما فما حتى شيء صدفة في الحياة. L'explication هي شنية l'astrologie ولا la transition تاع les planètes ainsi de suite juste يعطيوك l'explication mais انتي هما موجودة l'explication l'énergie موجودة انتي فقت بها ولا ما فقتش بها معناتها انتي فهمتها لا كوز ولا ما فهمتهاش انتي تعيش فيها وحسيتها الانرجي مي ديما فما explication مادام هما موجودين والتأثير متاعهم توا اي حاجة نحكيوها فيها طاقة اي معناتها علم الطاقه الكل اللي الناس كل تحكي فيه توا تسمعوا بيه وسمعتوا عليه برشا سي دو سويت لي زيكسبليكاسيون تاع لي لوا انرجيتيك تلقاوهم في الاسترولوجي لي زيكسبليكاسيون لي كوز علاش وكيفاش ومنين جاء المصدر معناتها سي الاسترولوجي كي ريبون ا سي كيستيون. معناها الكوفيد بيشوفها في 2022. تو مرة نعمل لايف على حكاية الكوفيد باللي نحب نفسر كيف l'explication énergétique نتاع الموضوع. 2022 باش نقص برشا en tout cas باش نقص برشا تتفكروني إن شاء الله. Jupiter maison 2 c'est quoi? Rissela le dent. Jupiter maison 2 généralement c'est quelqu'un qui est عنده هالة معينة spirituelle donc عنده طاقة معينة يحسوا بها العباد اللي يتعامل معاه
حاجة أخرى لازم نشوف زاد البرج بيدو اللي هو يمثل الميزون 12 باش نجم نقول لك بالضبط شنو هو ليفي نتاع جوبيتر ان ميزون 12 ولازم تشوف الحاكم نتاع البرج هذاك نتاع الميزون 12 اللي هو يمثل الميزون 12 فين موجود في لا ميزون باش نربط الفكرة باش تكون الإجابة صحيحة معناتها بالضبط. بالنسبة لي أنا خاطر الميزون 12 نتاعي هي تورو ومولة تورو في الآن donc ça fait partie c'est ce qui fait que mon rôle dans la vie خاطر يرجع الحاكم نتاع 12 في الآن. C'est ce que je fais maintenant. C'est le healing, c'est le coaching, c'est le côté énergétique نتاع الحياة اللي نفصله ونفهمه ونحاول نفهمه. Donc كل واحد حسب الميزون 12 نتاعو شنو هذيك الانرجي نتاعها وشكون يحكم فيها وفين موجود في الميزون. ميزون 12 سي النهايات خاطر نحنا لي شابيتر مقسمين في الاسترولوجي في الزودياك مقسمين من 1 حتى ل 12 وش عليه كتاب في 12 شابيتر اوكي كل شابيتر يحكم دي دومين معينين avec des couches معينين معناتها انا مثلا الميزون 12 نقراها قراءات مختلفه فهمت ماهوش دومين واحد mais globalement الميزون 12 شنو هو سي لو كوتي سبيريتوال في الحياه العزله كيفاش انت تتامل في الحياه نهايه الاشياء الميزون 12 دونك الميزون 12 زاده سي الاعداء الخفيين معناتها العباد اللي نجموا يكونوا لك حاجات معينه معناتها بيان سور ديما هو ربي الحافظ بيان سور مي تشوف اسكو معناتها من العباد اللي تجلب نوعيه الناس هذيكم اللي ما تشوفش وجوههم الحقيقيه في حياتك دونك تشوفهم في الميزون 12 ميزون 12 كما قلت لكم نهايه الاشياء لا سبيريتواليتي الاسفار البعيده كي يبدا واحد عنده مثلا une planète معينة في ميزون 12 والميزون 12 عندها طاقة معينة دونك في برج معين والحاكم تاع البرج هذاك في بلاصة في النوف باغ اكزامبل الشخص هذاك سانسي انه ما يعيش في بلاده خاطر الغربة زيد نشوفوها في الميزون 12. Comment expliquez-vous la timidité? Est-ce que vous la traitez? فما لا تيميديتي إني كيما نقولوا نحنا نجمو نشوفوها في الكارت تاع معناتها انت هكاكا تيميد خلقت هكاكا وفما التيميديتي اللي هي مالوغوزمون الانسان يولي تيميد من الفيكو نتاعو من البرمجه اللي تبرمجها من قوه من كثره ما يقولوا له اسكت ما تتكلمش ولا من كثره الهيوميلياسيون اللي نجم يتعدى بها السيتواسيون نتاع يحشموه مثلا على روحه ولا ما يقبلوش كلامه ولا انسي دو سويت معناتها برشا دي سيتواسيون ينجم الانسان يتعدى بهم ينجم يوصل لتيميديتي معينه. Oui, c'est possible de la traiter. Mais il n'y a pas d'autres questions. نكملوا شنو الأحداث الفلكية ومن بعد لماذا نقول أن زحل كوكب كرمي. Une autre question. إنسان تتسلط عليه برشا parce que la cause c'est la كوتي سورسيلري ما حتى مرة ما عرضتني الحكاية هذه مي أنا جو فوا انرجيتيكمون بارلون سي كو إنسان ماهوش محسن روحه انرجيتيكمون معناتها يتأثر بالطاقات السلبية معناتها حال الباب الهالة نتاعو وأي إنرجي تنجم تدخله دونك نتصور هذاك هو السبب. اي بيان سور الحاجات هذوما نجم نشوفوهم زاده في الكارت نتاع ريم نجم كي تعمل خريطة زود أصدقاء نجم تعرف هل صداقتك صحيحة ولا فيها نفاق منطقتهم وواقع اي نجم أنا ما نحبش نعمل مش على حاجة ما انت تصور انت زوج صحاب انا باش نجي نقول لهم انتم تتفقوا في بعضكم ولا ما نحبش ندخل في حاجات كيما هكا مي نجم بيان سور نعرف خاطر فما توت شابيتر في كل كارت ناتال مربوط بالصداقات الصداقات المقربة والصداقات البعيدة والشراكات
les partenaires زادا والزملاء وكله معناتها. Par contre, فما tout un secteur اللي أنا نخدم عليه ونحبه برشا اللي هو التوافق la compatibilité ما بين deux partenaires مثلا bien sûr كي يبداو زوز مازالوا كيتعرفوا على بعضهم مازال ما فماش حكاية وقصة ainsi de suite. من أحسن الحاجات نجموا يعملوهم انهم يعملوا التوافق ان شاء الله يجي نهار يوليو الناس الكل تعملهم تو برشا مشاكل تنقص لا كومباتيبيليتي انرجيتيك خاطر فما عباد نجم تبدا تولي عندهم علاقه وانسي دو سويت مي هما ميم با سون كومباتيبل انرجيتيكمون معناتها يجيبوا لبعضهم كان الانرجي اللي مش باهيه اوكي دي سيتواسيون اللي مش مريحين دونك واحد من الاول يفهم روحه خير من اللي يندمج في علاقه ومن بعد يلقى روحه في مشاكل. مربي عملي خاطر ما عادش فاهمة وتعبت. باهي نرجعو منعرفش جويني بعثتلي envoyé une demande pour faire partie de votre vidéo منعرفش قولي علاش tu veux faire partie de la vidéo. اوكي باهي نرجع لسؤالي علاش نقولوا زحل كوكب كارمي. alors comment je vais expliquer ça. باهي كل كوكب عنده دي ديريكسيون في وسط الخريطة الشخصية. اش معناتها دي ديريكسيون؟ معناتها عنده تأثير طاقي على دي دومين معينين. اوكي لي دو دومين اللي ديما ساتورن عنده عليهم تأثير انديبوندامون هو فين موجود هذيك قراءة أولى من قراءة معمقة أكثر هما على الميزان 6 و 8. اش معناتها 6 و 8؟ 6 هو المساوئ والا لي ديسيزيون اللي تاخذهم وتسيء فيهم لروحك ديريكتومون مش للعباد لروحك. اي دوكو سي نوع من الكارما معناتها انت معناتها الحاجات اللي تظلم فيهم روحك تشوفهم من الميزان 6. معناتها شنو الحاجات اللي تظلم فيهم روحك تطلع على الصحة مثلا ما ترقدش مليح ما تتلهيش بصحتك ما تعملش سبور ما تاكلش حاجة صحية ديما تلوم على روحك ديما تغزر روحك بنظرة خايبة ainsi de suite. هذه الديريكسيون الأولى. أي كارمي معناتها كارما. الديريكسيون الثانية هو الميزان 8 هو الحاجات الذنوب اللي تعملهم على العباد تحكي على العباد تضر العباد تظلم العباد هذيك هو الميزان 8. دونك ساتورن il regarde toujours les deux directions هذوما معناتها هو كأنه هو المعلم الصعيب انرجيتيكمون بارلون بربي تخيلوا هكا شويه اللي يجي يقول لك هيا اش عملت ترى اش عملت في الميزان 6 وين خلطت كيف في الميزان 8. دونك ديما عنده لي ديريكسيون هذيكم التاثير نتاعهم. هذاك علاش يعيطوا له كوكب كارمي على خاطر il dirige énergétiquement زوز حاجات هذوما في حياة الإنسان. ديما نحكي اون ترانزيسيون. هذاك علاش العباد اللي يتعدى نحكي ترانزيسيون مش كارت ناتال توا معناتها الكواكب قاعده تدور اللي يجيهم ساتورن باغ اكزومبل في الميزون 1 كيما توا مثلا لي اساندون دالو à partir de décembre 2020 تخلى لهم زحل الميزون 1. شو معناتها جاهم الميزون 1؟ معناتها توا باش يجبدلكم الكراسه نتاع الميزون 6 والميزون 8 اعطيني شو عملت واعطيني شو عملت كو سو سوا مع روحك ولا مع العباد. اي دوكو اللي يبدا مريكل ومنظف ولاهي معناتها طاقيا بروحه وبحياته وفما عنده درجة وعي معينة بيان سور باش تعديله يقعد عامين ونص يتعديولو عامين ونص محليهم بالعكس فيهم برشا تقدم خاطر فما بوكو دو ريكومبونس بارابور لي كارما بوزيتيف اللي انت عملتهم. واللي عنده دي كارما نيجاتيف باردون دونك يتعداولو عامين ونص تشالنجون فيهم برشا دروس باش يتعلمهم باش ينجم ينظف اللي هو عمله. فوالا مثلا هذا مثال. شنو زحل ساتورن. امل دي ميسي بربي امل خاطر ما عادش فاهمه. oui il faut me contacter en privé. pardon. علاش فما ناس تجيهم يقظة روحانية ويسعوا باش يفهموا رسالته في الحياة وفما شكون يعيش ويموت وما يفهمش.
لهنا نجم نقول لك اللي كلنا عندنا ديما فرص باش نفيقوا، وهذه من الحاجات اللي فريمون الاسترولوجي فسرت لي اللي كلنا عندنا فرصه وتجينا برشا فرص باش نفيقوا. لي تشالنج اللي نعيشوهم، الاختبارات اللي نعيشوهم، ساتورن ريتيرن نحنا ندرسوه في الاسترولوجي اللي هو عوده زحل للبلاصه اللي نفس الدوغري اللي موجود فيها في الكارت ناتال نتاعك وقت اللي تولد. العوده هذيك بركه سي درجة جديدة، معناتها باش تفيق باش تحلك عينيك، ما فرقتش يرجع لك ديما تصير الأولانية في اللاج نتاع 27 et demi entre 27 et demi et 30، ما فرقتش وقتها يعاود يرجع لك 36 ans، ما فرقتش وقتها يعاود ديما فما لو سيكل كي سو ريبيت ديما باش تفيق. واللي ما فيقش أنا غالب، مي ربي يعطيك برشا برشا فرص باش تفيق، باش تصير لك يقظة روحانية. S'il vous plaît, enregistrez. Oui, Inch'Allah, je vais enregistrer le live. كيفاش يصير تنظيف الكرمة؟ toute une procédure. بالنسبة للساعة لازمك تفهم حاجة، ما فماش كرمة. أنت مثلا فقت بروحك غالطة في خليت دي ديسيجن معينة، شو معناتها كرمة؟ معناتها عملت كوز وعندها كونسيكونس، دونك خليت ديسيجن معينة كي با كي نيجاتيف ولا ماهيش باهية، وتحب انت توا فقت بروحك اللي انت غالطه وكا باش تقول سي بطلت ما عادش باش نعمل لك الحاجه هذيك، وتخايب انت وقتها سي نظفت الكارما نتاعك. اي با نو سا مارش با كوم سا. ديما فسرها انا الكارما كيما انت تو بيدال فيلو مثلا بسكليت الدور تعطي في انرجي معينه، هذيك هي انت تصنع في الكارما، دونك تعطي فيك الكوز اللي باش تعطي كونسيكونس، وتفيق على روحك مرة مثل خير زبيدة، وتفيق على روحك مرة اللي انت غلط، دونك باش توقف ساقيك على البيدال ما عادش باش تدور. مي اسكو انت كي باش توقف ساقيك البسكليت باش تقف؟ ماهيش باش تقف، باش تقعد الديسيب الانرجي اللي انت عطيتها لها مدة معينة حتى لين تقف. سي باغاي الكارما. مثلا انت انسان ما تحافظش على صحتك، ما تاكلش صحي، ما ترقدش مليح، انسي دو سويت، يجي نهار لطف عليكم الناس كله تمرض باغ اكزومبل. علاش؟ خاطر انت تاع اليمونتي الكارما نتاع باش تعطي كونسيكونس انك مثلا صحتك تتعب. فقت انت وقتها قلت انا اللي عملته هيك كل غلط، توا باش نتلهي بصحتي، توا باش ناكل بالكدا، باش نرقد مليح، انسي دو سويت. وقت اللي انت خديت القرار هذيك وبديت تو براتيك في لي براتيك جدد والعادات الصحيه جديده، اسكو ساي صحتك باش ترجع لك في النهار هذاك اللي خديت فيه القرار وبديت تبدل؟ بيان سور كو نو. لازم الانرجي اللي انت كنت تاليمونتي فيها دي زاني دي زاني elle se dissipe توفى، وقتها تقف الكارما. اوكي، وقتها نحكيو على كارما وفات. وبيسكو انت على قد ما معناتها على قد ما انت تستبق الاحداث وتوقف البادلينغ نتاعك وتوقف التدوير البسكليت تعطي الانرجي لك الكارما هذيك نيجاتيف، على قد ما الانرجي اللي عطيتها اقل، وعلى قد ما الوقت اقصر باش توفى الكارما هذيك. اوكي، دونك مش وقت اللي نقولوا ماهيش قرار يوقف كارما، لازم الانرجي اللي انت عطيتها باش غذيت الكارما هذيك توفى. سي بالضبط هكاك معناتها. بلوتون بلوتون ان هاوس ان شارت بيرست سي ترو جينيرال. ساعة بلوتون نبتون وأورانوس هما من لي بلانيت كيما نقولوا البعاد، outer planet. دونك قراءتهم مختلفة على الآخرين. باش نجم أنا نقول لك بلوتون شو معناتها، شنو هو طاقته معناتها في الميزون 12، لازم نشوف الميزون 12 شكون وشكون يحكم فيها وفين موجود. دونك سي باش نقول لك نامبورت كوا، مانيش باش نعطيك حاجة صحيحة. en fait Saturne فاطمة هو يعمل 2 ans et demi في كل بيت. اوكي، et du coup حسب الدرجة اللي هو موجود فيها، اما انت حسب الدرجة اللي هو موجود فيها في الكارت ناتال، الغطور نتاعو ينجم يكون au bout de 24 ans بالضبط، والا اكثر شويه، والا حتى اكثر من 24 فهمت، خاطر يقعد 2 ans et demi في كل بيت، ويعمل زاده دي زالي روتور معناتها يقدم ويوخر. هذيك
حكايه اخرى نتاع يقدم يوخر مش معناتها يوخر خاطر الفيتيس تنقص بارابور للارض دونك تشوفوه من الارض اون ديغي يوخر ما هو ماهوش قاعد يوخر جوست لا فيتيس وعنده طاقه معينه وقت اللي نحسوه يوخر بارابور للارض مي بالنسبه لل 36 سي با ساتورن هو المسؤول عليها الخضه هذيك ساتورن سي جوست ابري مي تحضير الريتيرن نتاع ساتورن فما دوت عوامل اخرين اللي ياثروا على لاج دو 30 اللي نبداو نحسوا بهم خاطر ديما الانرجي فيها تدرج معناتها ما تجيكش حاجه هكاك تهبط عليك فجاه ديما فما تدرج طاقي تبدا تحس فيها الطاقه بشوي بشوي حتى لين توصل لها 36 ديما تجيك ان كو اقوى من اللي يصير انتر 28 و 30 خاطر سانسي انت تفيق سانسي انت تاخذ عبره من لي تشالنج اللي تعديت بهم في الفتره هذيك اوكي دونك de rien Sabri Stanley. Voilà, c'est vrai, c'est que tu me dis dès que 2021 est venu, j'ai vu que les challenges. Oui, ça dépend de ta carte. Rim. Donc, je lui donne les جاوبت على les questions. كل كان les questions اللي عندي زاد أخذت فما حاجات déjà جاوبت عليهم من قبل. كان ما عندكم d'autres questions de rien Fatih. كان ما عندكمش d'autres questions je vais enregistrer le live. نجمو تعاودوا وي انا في فرنسا تعاودوا تتفرجوا فيه من الاول وتثبتوا كان فما حاجات مازالوا عندكم دي كيستيون نيزيتي با نحط لكم ديما نحط بوكس نتاع دي كيستيون بعد لي لايف خاطر سي سور اللي يجيكم بعد افكار اخرين ولا دي كيستيون اخرين ارجعوا زيد العباد الجدد اي حكيت فاتي على هبوط مارسيل بونسوار فدوى ارجعوا لللايف اللي عملتهم قبل زاده فيهم برشا حاجات مهمين لي زافونتاج نتاع هبوط المريخ حكيت عليهم فاتي قلت باغ اكزامبل كي يبدا انا لاحظت لي الفتره اللي فيها هبوط نتاع مريخ من حاجه البوزيتيف برشا انه كي يبدا فما ان كونفلي بين زوز عباد باغ اكزامبل كي يبدا فما ان كونفلي بين زوز عباد هذه بالمراقبه بالاوبسيرفاسيون ما راكمش تلقاوها في كتاب معناتها مراقبه شخصيه كي يبدا فما زوز عباد ان كونفلي باغ اكزامبل ويبدا مثلا شخص A وشخص B شخص A هو ظالم والا يعتدي على شخص B باغ اكزامبل باي طريقه كانت اوكي كي يبدا فما هبوط فتره هبوط المريخ تخلي الشخص B ياخذ حقه من A هذه حاجه لاحظتها وتنجموا تلاحظوها معناتها في حياتكم راقبوا بالله واعطوني لي روتور نتاعكم دونك هذوما لي بوين بوزيتيف اللي شفتهم وقت اللي يصير هبوط للمريخ اوكي حاجه اخرى بالنسبه للعباد الاسندون كونسير خاطر هو الهبوط في الكونسير الفتره هذه جماعه الاسندون كونسير الكوتي بوزيتيف انهم يكتشفوا رواحهم اكثر يكتشفوا احاسيسهم اكثر تضحك فاطمه يكتشفوا معناتها فما مشاعر تكون فيهم ماهمش مستوعبينها دونك الفترة هذه تخليهم يفيقوا على برشا حاجات في داخلهم شنو رايك في اللايف كوتشنج والاسترولوجي يركبوا انا نعمل فيهم اللايف كوتشنج والاسترولوجي شنو رايي انا كومون جو براتيك لا شوز ان فيت سي كو في لي سيونس نتاعي يبدا عندي كيما نقولوا فكره على نوعيه الشخص على التركيبه نتاعو دونك نعرف كيفاش نحكي معاه نعرف كيفاش نوصل له المعلومه خاطر نعرف لا كومبوزيسيون ولا لا كومبلكسيتي بسيكولوجيك وطريقه التخميم نتاعو وشنو الكلام اللي يمشي معاه وشنو الحاجات اللي تخليه يفهمني ويتخلط له المعلومه اسرع هذه نقطه اولى نقطه ثانيه جو بو سافوار سي بوين فابل اي سي بوين فور ونعرف معناتها الاسباب نتاع الحاله اللي هو فيها والا لي ديسيزيون اللي نجم نخدم في حياته دونك سا ايد بوكو سي كوم سي جو في دو كوتشينغ بيرسوناليزي ان فيت ما نستناش العبد يجي هو يحكي لي على روحه انا نحكي عليه دونك هذاك الكوتي اللي يعجبني معناتها معناتها الاسترولوجي في الكوتشينغ سي ان اوتي نستعملو
c'est un outil يخليني نمارس اللايف كوتشينغ بطريقة مختلفة et plus ciblée وتمشي للبوت ديريكت. شنو معناتها ascendant أي طالع مش البرج وي مش البرج. شو في الاسترولوجي فما الطالع اللي هو الاسcendant، فما البرج الشمسي اللي الناس الكل تسمع بيه هذاك اللي الناس الكل تعرفه، وفما البرج القمري هو مهم جدا دغيا. البرج القمري اللي هو مهم جدا زاد هي طريقة التفكير وانسي دو سويت، وبقية الخريطة مهمة. دونك هذوما جوست لي 3 بيليي الأولانيين، أما الباقي كل مهم خاطر الإنسان سي بوكو بلو معناتها أعمق ومعقد أكثر، معناتها معقد مش حاجة خايبة، معناتها كومبليكي من مجرد برج ولا مجرد طالع. دونك سي beaucoup plus profond. حكاية الاسcendance يبان الناس الكل تعرفها، ما مش الطالع. انت تحكي أكثر بالطالع، وأنا واحدة من الناس ما أعرفش الطالع متاعي أو نسيت وقت ولدتني. وي الطالع مهم علاش؟ على خاطر خاطر هو تفهم منه الطاقة اللي انت جيت بيها وكيفاش لونيفير يتعامل معاك. خاطر كيما قلت لكم الاسترولوجي سي ترجمة للعلاقة بينك وبين الكون اللي تعيش فيه طاقيا ديما نحكيوه. اي دوكو كان ما تطلع يخليك تشوف نوعية العلاقة هذه. اوكي دونك سي امبورطون باش تعرف طالع. كان ما تعرفش الوقت نتاعك حاول اجبد مضمون، شوف كيفاش تسأل تثبت أموا في النهار في الليل. كان عندك مارج متاع ساعتين أنا نجم نطلع الوقت بالضبط. فما دي تكنيك يعني على الأقل يبدأ عندي مارج معناتها ما أكثرش من 4 سوايع تولي، خاطر نجم أكثر من لازمها برشا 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 تركيز وخدمة ووقت. أهم حاجة الطالع. وي بس كيفاش نخرج من علاقة سامة ونصلحوا العلاقة؟ نجموا نعرفوا من الخريطة الشخصية. نعطيك اكزامبل. أي نجموا نعرفوا مثلا يبدأ واحد عنده ولا واحدة تجيني تقول لي عندي دي بروبليم دو ريلاسيون، ديما نجلب نفس نوعية العباد وإلا ديما تصير لي نفس المشكلة. بيان سور لاني من غير حتى سؤال نعرف اللي بيان سور اي حاجه الانسان معناتها مشكله تعترض في الحياه سيكو لازم يشوف المشكله اللي فيه هو، فما حاجه فيه لازم يصلحها. دونك انا جو فوا سا كارت باغ اكزومبل ناتال ونشوف نلقى القمر والزهره في البيت السابع. شو معناتها الاكسبليكاسيون سيكو هي في العلاقات ولا هو عنده نوع من الانانيه في التعامل. دونك يسو فوا ولا ال سو فوا سونتر نتاع العلاقه، ما فماش بارتاج. دونك من هنا تنجم تفهم الكوز نتاع المشكل. دونك لازم فما تعديل سلوك فيما يخص معناتها كيما قلت لك ما فماش باجيت ماجيك، لازم الانسان يخدم على روحه ويعدل السلوك هذاك مادام هو وعى بالمشكله. وي هذا اكزامبل. فما بوكو دوتر ملتيتود ديكزامبل معناتها حسب كل مره شنو المشكل. مي وي اون بو ديتكتي لا كوز. Donc voilà pour ce soir. Si vous avez d'autres questions, نحط لكم البوكس ان شاء الله في ستوري ونجاوبكم عليهم اون ستوري والا لايف الجاي زادا نجاوبكم عليهم. اللايف الجاي مازلت ما اخترتش السوجي. الامراض تبرى. شو معناتها تبرى؟ ما فهمتش شنو تبرى من فضلك. الامراض سارة والله ما فهمتك شنو تقصد الأمراض تبرى. راهو لازم نفرقوا، راهو الاسترولوجي ماهيش طب، ماهوش سي با لا ميديسين معناتها نو. اللي عنده مرض يداوي عليه معناتها. peut-être tu peux comprendre la cause كيما par exemple نجم أنا في خريطة شخصية نشوف إنسان ينجم يكون عنده مشكلة في كيما نقولوا متاع صب في المعدة ولا ça sert à rien باش نقولوا الكوز كيفاش يحسن. الكوز بسيكولوجيك، الكوز في التصرف، الكوز في رؤيته للدنيا سي دو سويت. اللي هي شنو هي الكوز جينيرالمون تاع العصب مثلا اللطف عليكم في المعده. الانسان انترافيرتي برشا معناتها يخلي مشاعره يكبت مشاعره والغضب نتاعو ياسر لداخل. دونك نحكي له على الكوز، نحاولوا نعدلوا الكوز، ما نحكيلوش على النتيجه. سا سير ابسوليومون شنو باش تفيدك باش تقول له انت باش تمرض كذا ولا
نجم تعرف من أنا بالنسبة لي أنا ما فيها حتى فايدة نحسها. أبواب السفر مغلقة عليا كيفاش تتحل الخريطة الشخصية؟ بون هي ما تتحلش بالخريطة الشخصية اللي هنا تحكي على ترانزيسيون، تحكي على توا الحالة. ديما قلت لكم الخريطة الشخصية التصويرة في اللحظة والبروجيكسيون نتاع التصوير السماء والامبلاسمون نتاع الكواكب والدنيا هذيك الكل تاع السيستم سولير. وقت اللي انت تولد في الوقت هذاك نوقفوا واش علينا الوقت ناخذوا تصويره ونتعدي. مي لا ترانزيسيون اللي هما توا قاعدين يتعداو كل شيء لو فات انه اكسبليكاسيون بربي لحكايه السفر علاش معطل في الدنيا كل تحسوا واقف. Tout simplement خاطر il y a une conjonction entre Jupiter et Saturne. Saturne هو القيود وجوبيتر هو اللي يمثل الانطلاق والسفر. دونك فما القيود هذيك انرجيتيكمون بارلون، فما نوعية القيود هذيك ونجمو نسخوا في الموضوع ونحكيو فيه أكثر تفاصيل إن شاء الله المرة الجاية. مي il y a une explication. هذيك علاش توا في فترة كيما قلت لكم جوبيتر باش يبعد عليه باش تحسوا فما تفرهيدة في الكوتي هذا. ريم انت شنو قالي على باز؟ انا جو سوي على باز انجينيور شيرشور spécialité عملت ملول ingénieur génie alimentaire. ومن بعد في التيز نتاعي جو في de la biochimie nucléaire، نخدم على l'environnement وفي centre nucléaire. Voilà, c'est de la biochimie spécialité. عايشك ميرسي أمل. دونك ميرسي tout le monde. كل مرة هاني باش نخرج ويجيني question. Donc ce live sera enregistré ou les questions اللي قابل كل تنجموا تحطوهم كيما قلت لكم في البوكس. Merci, bonne soirée. سلامة.